قناة ليرن حفصة. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم هذا الفيديو هذه هو الدرس الرابع ديال تعلم اللغة الفرنسية من الصفر. بالنسبة لهذا الدرس هذا كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي فاتت غادي نديرو فيه لا بونكتواسيون و لي تيب دو فراز. نبداو بلا بونكتواسيون. اذا هنا عندنا بوين. بوين كنستعملوه في لي فراز اللي كنعطيو فيهم يا اما دي زانفورماسيون ولا دي رومارك. بوين d'interrogation كنستعملوها في الاسئله ملي كنبغيو نديرو اون كيستيون. بوين d'exclamation pour montrer qu'on est surpris excité، يعني علامه تعجب، كنبينو اننا تعجبنا من شي حاجه ولا كنكسبريميو شي سونتيمون ديالنا. 3 points de suspension pour montrer qu'on n'a pas tout dit، ملي كنديرو 3 ديال النقاط كنبينو اننا راه ما كملناش الهضره ديالنا. ملي كيكونوا هاد لي بوين عندنا باراغراف ولا هذا، فبيان سور ملي كتكون اي وحده من هاد لي بوين موراها كنبداو اون اوتر فراز، يعني خصنا نبداوها بلا ماجيسكول كيف ما قلنا في الفيديو اللي فاتت. هنا عندنا فيرغول pour marquer une petite pause، يعني كنبينوا على واحد لا بوز، واحد بوز صغيره، يعني كنوقفوا. pour séparer deux groupes de mots qui sont dans la même phrase، يعني كنفصلوا ما بين جوج ديال المجموعات ديال الكلمات اللي كيكونوا عندنا في جمله واحده. بيان سور ملي كتكون عندنا لا فيرغول فموراها ما كنبداوش بماجيسكول، كنكملوا عادي بلا ما نديروا لا ماجيسكول. دابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي ديال لي تيب دو فراز. دابا غادي ندوزو لي تيب دو فراز. كيف ما كتشوفوا معايا في الطابلو عندي 4 تيب. غادي نوقف على كل تيب، غادي نعطي لا ديفينيسيون ديالو وغادي نشرحو بالعربيه، وبيان سور غادي نعطي السين دو بونكتواسيون اللي كيجي في لا فان ديال شاك تيب دو فراز على حسب شنو قلنا في لا بارتي الاولى ديال لي سين دو بونكتواسيون. اذا نبداو بلا فراز ديكلاراتيف. sert à donner une information, une remarque. alors هاد لا فراز هادي الهدف منها ولا شنو كدير لينا انها كتعطينا اون انفورماسيون، معلومه، اون ريمارك، ملاحظه. كيف ما شفنا في لي سين دو بونكتواسيون ان البوين هو اللي كتكون معاه اون انفورماسيون ولا اون ريمارك. اذا لا فراز ديكلاراتيف se termine par un point. La phrase interrogative sert à poser une question، يعني لا phrase interrogative كتصلح اننا كنطرحوا بها سؤال. كيف ما شفنا في لي سين دو بونكتواسيون لو سين اللي كتكون معاه كيستيون هو بوين دانتيروغاسيون. اذا اون فراز انتروغاتيف se termine par un point d'interrogation، يعني كتنتهي بعلامه ديال بوين دانتيروغاسيون. بالنسبه لا فراز اكسكلاماتيف بوين دانتيروغاسيون هي علامه استفهام. نمشيو للتروازيام تيب دو فراز اللي هو لا فراز اكسكلاماتيف. sert à exprimer un sentiment, un jugement، يعني الهدف منها ولا شنو كنديروا بها كنعبروا على un sentiment، احساس، un jugement يعني واحد الحكم. بالنسبه لي سين دو بونكتواسيون كنا درنا بوين ديكسكلاماسيون، يعني كنبينوا فيها اننا سوربري ولا اكسيتي، انهم سو سون دي سونتيمون، كنقدروا نعبروا بها حتى على دي جوجمون ونديرو بوين ديكسكلاماسيون في لافان. اذا لا فراز اكسكلاماتيف من لو نون ديالها باين انها كتمشي مع بوين ديكسكلاماسيون بحالها بحال لا فراز انتروغاتيف اللي كتمشي مع بوين دانتروغاسيون. اذا بوين ديكسكلاماسيون هو علامه ديال التعجب. لا فراز امبيراتيف sert à donner un conseil, un ordre ou une interdiction، يعني الهدف منها انها تعطينا ان كونساي اللي هو نصيحه، اوردر امر، ولا انترديكسيون يعني شي حاجه ممنوعه، نمنعوا شي حاجه. اذا هادو هما لي 4 تيب اللي كاينين دو فراز. بيان سور لا فراز امبيراتيف كنقدروا يا اما نديروا في لافان ديالها بوين ولا بوين ديكسكلاماسيون. الوغ غادي نرجع لا فراز ديكلاراتيف ولا فراز انتروغاتيف. من بعد ما شرحت لي 4 تيب هادو فيهم دي سو تيب، يعني فيهم وسط منهم كاينين دي زوتر تيب. لا فراز ديكلاراتيف ديما كيبقى الهدف منها انها تعطينا انفورماسيون ولا اون ريمارك، ولكن il peut être affirmatif ou bien négatif. négatif يعني كتدخل فيها لا نيغاسيون،
بيان سور لا نيغاسيون غادي نشوفوها في لي فيديو جايين ان شاء الله. لا فراز انتروغاتيف حتى هي فيها دو سو تيب. هاد لي دو سو تيب هما يا اما كتكون اون انتروغاسيون بارسيال ولا اون انتروغاسيون توتال. L'interrogation totale هي اللي كتكون في لا كيستيون لا ريبونس وي ولا نو. Est-ce que tu as mangé ton repas? Oui. ولا كنقدروا نقولوا non. يعني هذه هي لا ريبونس اللي كاينه يا اما وي يا اما نو. كتسمى اون انتروغاسيون اون انتروغاسيون توتال باردون. بالنسبه للانتروغاسيون بارسيال فكنقدروا نجاوبوا عليها مثلا qu'est-ce que tu as fait le week-end? J'ai joué du foot, j'ai regardé la télévision, etc. اذا لا فيديو ديال اليوم سالات كنتمنى انني نكون وصلت لكم لي دو بارتي ديال لا بونكتواسيون و لي تيب دو فراز مزيان. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك، وإلا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تابوناو وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد، وما تنساوش بارطاجيو هاد لا فيديو هادي وبسلامه.